يتجه BMW 530 إلى طريق شنغهاي السريع، يوضح النظام عن خطأ والهيكل محدود، ثم تم الإبلاغ عن فشل التعليق. هذا يجعل المالك يجرؤ على عدم الذهاب على الطريق السريع. ذهبت إلى متجر إس القريب للتحقق من حالة المغادرة. المشكلة التي تم العثور عليها هي أن تسرب امتصاص صدمات العجلات الأيمن. تتمثل الخطة المقدمة من متجر إس في استبدال 4 عناصر معا، فقط استبدال ولكن لا إصلاح، ما مجموعه 65,800.